حقوقكم مستقبل وكرامتكم غاية. معا نغير، نبني، نعيد للعراق قراره. لا مستقبل إلا بعراق المواطنة. تحالف القرار العراقي، قرار 168. وقوفكم معنا يعيد مجد مدينتنا، يدا بيد نصنع المستقبل. ضحينا من أجلكم ولن نخذلكم، أفعالنا سبقت أقوالنا. تحالف القرار العراقي، قرار 168. يحدون الأمل لبناء البلد، صوتك هو أملنا في البناء. صوت لتحالف القرار العراقي. تحالف القرار العراقي، قرار 168. ولأنهم قادة المستقبل وعماد البلد وثروته التي ينهض بها من جديد، شبابنا وكفاءاتنا قادرون على صنع التغيير مع تحالف القرار العراقي، والقرار قراركم. تحالف القرار العراقي، قرار 168. لأنكم أهلنا شاطرناكم معاناتكم وآلامكم، ولأنكم إخواننا سنبني معا وطنا عزيزا بنا وبكم. هذا قولنا والقرار قراركم. تحالف القرار العراقي، قرار 168. المرأة وطن، وبصوتك نبني وطننا. من أجل التغيير صوت لتحالف القرار العراقي، والقرار قرارك. تحالف القرار العراقي، قرار 168.